24 سنة مرت على وفاة الشيخ الكفيف محمد المكي سحنون بصفاقس، وخلال هذه الفترة وعند اضطرار السلطات المعنية إلى تغيير مكان المقبرة وفتح كل القبور الموجودة بها، وقع ما لم يكن في الحسبان، فلم يكن قبر الشيخ محمد سحنون كباقي القبور. حليت انا السطحه الاولى وريحه خرجت شيء هدره من العجب. انا ما نتصورلكش فيها الريحه، معناتها ريحه ما نتصورلكش فيها، معناتها ريحه ممكن اللي داخل من الاول الجبانه يشمها الريحة هذه. حليت القبر ريحته طيبة ياسر، تلفت نلقى ساقه موجوده، ساقه اليمين كيما هي، معناتها هو بدنه كامل كيما هو، كله قشرة، معناتها كيما هكا قشرتي كيما قشرتي هنا، تقولش عليك تو دفنتو السيد، تو دفنتو، اي مكفن كامل معناتها، وريحه شيء هدره من عجبي. وقت هزيته وخرجناه من المقبرة وهزيته في يديا خفيف، ماهوش رزين كإنسان كامل، بلحمه خفيف، وكفناه وأعطيناه الولد وهزوا ولده قصد ربي. ولسائل أن يسأل ماذا كان الشيخ محمد سحنون يصنع في حياته حتى يخصه الله بهذه الكرامات؟ هكذا سألنا، وهكذا كانت إجابة ابنه نعمان سحنون. كي تولد مرض صغير بعينيه، فقد البصر نتاعو، الحمد لله ربي عوضه بنعم أخرى، منها حفظ القرآن، حفظ معناه القرآن، الصبر، كان إنسان صبور، كان إنسان صادق مع ربي، كان معناه يقري، يحكيوا لي معناها الرجال الكبار اللي في الحومة، واحد ساعات معناها نشوفهم يقولوا لي بوك الله يرحمه كان يقري فينا، وكان معناها يجي يهزنا بالدار ونمشيو مع بعضنا، معناها الأقارب معناها، وبخلاف معناها اللي يجوا من بلايص أخرى واحد وكل شيء، وكان يقري قرآن، فهمتني. كان آخر حاجة عملها في حياته هو كان معناها الذكر والقرآن، معناها فهمتني، ولا كان معناها مع في مجموعة يقرأ معاهم في القرآن، ووقت اللي يرجع للدار معناها صارت هكا حادثة صغيرة معناها اللي معناها زاد يعقلنا هكا شوية، هو الله أعلم معناها normalement هو بينه وبين الخالق اللي عامل واحد وكل شيء، أما كيف اللي معناها شافت أختي حاجة هكا بيضة معناها في الدار وحست معناها بشوية خوف، شد لها ايدها وقرا لها سورة ياسين وقتها، ومعناها وطمنها ورقدت، ومن بعديك جاتو سهلة معناها توفى الله يرحمه. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. هذه كرامة من الكرامات الإلهية التي ربي سبحانه وتعالى يرسلها ويظهرها على عبد من عباده الصالحين. حبب الناس في كتاب الله سبحانه وتعالى، واشتغل طول عمره وهو يعلم القرآن، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وكأننا هنا بجثمان الشيخ محمد سحنون قد خرج من نور قبره لبضع دقائق ليضيء بعضا من عتمة واقعنا، وليجيب عددا من المتطاولين على القرآن وأهله.